مي بدر العويش، رئيس وحدة البيانات والابتكارات في بنك الخليج. دوري يتضمن تحليل البيانات وتوظيفها في الذكاء الاصطناعي. أم لسيرين وزيد، واعتبر روحي أم لكثير من الشباب الكويتيين والشابات اللي حابين يدخلون في مجال التكنولوجيا والديتا. في 2019 أنت رحت تكلمتي بالجوجل سمت. يس. كنتي التايتل مال التوك مالك إن I'm a leader, this is my story، اللي هو أنا نعم. قائدة وهذه هي قصتي. نعم. قبل ما نبلش في شنو قصتك، أبي أعرف شنو كان الستريس ويومها وأنت رايحة بتسوين السبيتش. الستريس إن أول مرة أقول قصتي، وقصتي كانت على قولتهم قصة طويلة في التك، وقصة طويلة أني هو كان الثيم مال الكونفرنس I'm a leader, this is my story، وقالوا لي أعطينا عنوان لقصتك. فقصتي كان اسمها Women in Tech, the hurdles and the wins، يعني الصعوبات اللي واجهتها والإنجازات أو النجاحات. فحبيت أني أقول القصة وما أقول بس النجاحات، الصعوبات هي اللي أدت للنجاحات. فالقصة كانت أب وداون، صاعدة نازلة صاعدة نازلة، لأن الثيم مال هذا إنه ما أقدر أنا أساعد الومن إن تك النساء اللي يكونون في مجال التكنولوجيا إلا لما يتعلمون من أخطائي، لما يتعلمون من الصعوبات اللي أنا واجهتها. بس كانت فوق وتحت بتصاعد، مو ماشية على وتيرة واحدة. لا، هي يعني كانت ننزل وبعدين نصعد، بس النزلة اللي وراها تصير أقل شوية والنزلة اللي وراها أقل شوية. فقبل لا أصعد الستيج يعني قلت شغلة حق عمري، إن أنت قاعد تقولين قصتك، أنت ما قاعد تشرحين شيء يعني ما تعرفينه، أنت أحسن واحدة تقولين هالقصة، لأنه ما حدا ثاني يقدر يقولها عني. يعني لما مثلا أنا وايد صعدت على الستيج قبلها أتكلم مثلا عن تكنولوجيا معينة، عن برنامج معين، عن طريقة جديدة في الديتا ولا شيء which is مجال شغلي، بس I know في أحد أحسن مني، في أحد اخترع هالتكنولوجيا، بس لما قصتي ما أظن في أحد يقولها أحسن مني. فهذا يعني كان في ستريس وكان في يعني خوف من الستيج، لأن لما أنا أقول عن الومن إن تك أنا قاعد أمثل شريحة كانت جدا صعوباتها كثيرة، خصوصا في جيلي أنا، الجيل اللي كانوا منو التك جاينتس. كان عندك ستيف جوبز على بيل جيتس، there was no women tech giant. احنا كلنا الميلينيالز ما عندنا ماكو women، فما كان عندنا رول موديل نطالعهم. واحنا جيلنا الومن ان تك كان صعب علينا to penetrate tech على قولتهم، ندخل ونتعمق ونوصل في التكنولوجي. فحسيت ان عندي مسؤولية اني اوصلها للجمهور عن كل جيلنا هذا اللي عانى ووصل. وأمس لما كنت في الديتاثون سويناه في بنك الخليج، لما شفت كمية البنات اللي كانوا مشاركين في مسابقة حق بيانات التكنولوجيا، قلت بقلبي مشكلتنا انحلت. احنا جيلنا، الجيل هذا وجود الومن في التكنولوجي وايد تغير من قبل 20 سنة. فأنت قائدة، شنو قصتك؟ قصتك قائدة في التكنولوجيا ولا في كل شيء، بالبيت وبالتكنولوجيا؟ قائدة في البيت طبعاً، أزمام لازم الأم هي قائدة البيت. قائدة في التكنولوجيا حق الومن إن تك. قصتي ما بدت من أول ما تخرجت، لا، قصتي في التكنولوجيا بدت يمكن كان عمري 9 سنين يمكن أو 8 سنين بالضبط، ما أدري، بس يعني بالثمانينات. كان ولد عمي يدرس بأمريكا وكمبيوتر هندسة، وبالصيف يعني نروح بيتهم ويورينا برامج كمبيوتر يكتب. فأقول له شنو هذا؟ طلع بيسك لانجوج، يعني شدني الموضوع، أبي أسوي نفس اللي قاعد يسويه ويطلع برامج. فأقول حق أمي، يما وليد عنده كذي وهذا وأبي أسوي برمجة. وأمي مدرسة رياضيات وما لها بالكمبيوتر يعني، وحزتها منه بالكمبيوتر يعني، كان نشتري كمبيوتر حق البيت كنا. فقالت أشوف لك ماما، وراحت أمي تدور كورسات برمجة كمبيوتر. لقيت كورس برمجة حق البيسك اللي أنا كنت أدوره واللي كان ولد عمي يسويه. وراحت تسجلني، تقول لا هذا حق كورس حق الموظفين، ولأن إحنا نبي ندخل كمبيوترات بالوزارات فلازم نعلم الموظفين شلون يستخدمون الكمبيوتر. تقول ما عليه يسجلوا بنتي. قال لهم 9 سنين ما يعني موظفين كلهم بالثلاثينات والأربعينات. قالت لهم ما عليه يسجلوا بنتي، أنا أحضر معها. والكورس كله حضرته وأمي قاعدة يمي
تيجي معها كتاب وتقعد يمي، أنا أشتغل معاهم بالكمبيوتر وأمي قاعدة تقرأ كتابها ولا قاعدة يمي، بس عشان ما أكون أنا يعني خايفة أو مرتبكة مع كل الناس الكبار وأنا الياهل اللي بينهم. وهذا الشيء يعني عقبها 20 سنة عقب لما دخلت مجال الكمبيوتر وكبرت وسويت مشاريع وايد، كل مشروع أسويه الفيدباك يجيني برمجتك شيء. يعني مثلا كان في شركة اشتغلنا معاها يوم سويت أول موقع حق الجزيرة ايرويز، كان يقولوا لي شركة مالت أمريكا this is the cleanest code على قولتهم، يعني هذا أنظف برمجة سويناها، أول مرة أحد يكتب لنا برنامج كذي. قلت لهم والله I started يعني بديت بعمر صغير، وهذا كله فضل يعود لأمي، لأنها استثمرت فيني أو شافت أن عندي شيء ببالي ما ردها، سواء عمر سواء هذا، خذت من وقتها وعطتني وجابلتني، لأن شافت إذا بنتي تبي هالشغلة لا ما يردها، لا يردها لا عمر لا يعني جندر ولا شيء، الواحد تشوف الشغلة أمي وإذا فيها تعليم تؤمن فيها. فأحس هذا الشيء خلاني أصير مو بس إن أحسن مبرمجة ولا شيء كذي، ما أظن أنا أحسن، أكيد في ناس أحسن مني، بس خلاني أحب الشيء بشغف، أحب المرمجة، أحب أسويها بحب، والحين صار أنا دوري أردها حق الجيل اللي بعدي. طبعاً بديت بعيالي، بنتي أكيد تسوي بروجرامينج تبرمج، بس الحين عندي حتى يعني شريحة الشباب بالكويت قاعد نحاول نعلمهم هذه الأشياء طبعاً بالتكنولوجيا الجديدة. والدراسة بأمريكا؟ الدراسة بأمريكا أحس إنها من الخبرات اللي أصقلت شخصيتي ممكن، لأن دائما كنت أحس أوكي لما تروحين وتنحط تصيرين أنت المسؤولة عن نفسك 100%، غير لما أنت عارفة أن إحنا أهلنا، تعرفين شو أهلنا ما شاء الله يعني الباك بون على قولتهم اللي دائما ظهرنا موجودين. لما أنت هناك وكل شيء المسؤولية هذا اللي أعطتني إياها أن إحنا مسؤولين عن نفسنا، إحنا A to Z نسوي كل شيء. أتذكر حتى عقبها لما أرجع مرات إجازة كريسماس وكذي، ليسني انتهى لا بروح أجدده، أبوي طالعني الله يرحمه، مي أنا أجدد لك لا بابا أنا رايحة مجددة السيارة أنا أروح فصار الاعتماد على النفس بشكل قوي جدا، أو تغير، مو معتمدين على غيرنا، بس بنفس الوقت الاستقلالية، إن خلاص أنا شايلة أموري ومسوية عمري. فأحس الدراسة في أمريكا تنفع لأي أحد، أو مو حتى في أمريكا، الدراسة برا، اطلع من المحيط اللي أنت فيه، تغير، ولازم واحد تشالنج نفسه شوية. لهالسبب قررتي هم تشتغلين بأمريكا؟ لما جت الظروف إن زوجي راح بيشتغل بأمريكا، فقلت له والله خلوني أروح أكمل دراستي. وطبعا لما رحت على يعني الكونسبت اللي رايحة أكمل، طب ما أعرف أقعد بدون شغل، لأني أنا وايد أحب شغلي ووايد أحب المجال اللي اشتغلت فيه. ما أقول لك بدينا وإحنا صغار، فالواحد يبدي وهو صغير بمجال يصير. أنا يعني أتذكر لما حتى كنت أشتغل أيام قبل أروح أمريكا بالكويت، كل يوم لما أروح الصبح حق الشغل أنا رايحة لأن عندي شيء بسويه، أنا رايحة لأني أحب شغلي. اللحظة اللي يوقف التفكير إن أنا يعني looking forward أنا رايحة الشغل لأن أبي أنجز بسوي، أطلع من الشغل أستقيل، لأن إذا رايحة عشان بس عندي شغل هذا ما ينفع. لازم الواحد عنده الباشن، لازم الواحد عنده الشغف حق الشغل ماله. فما أعرف أقعد بدون شغل، لأن أحس هو الطريقة اللي أنجز فيها. يعني عندي إنجازاتي خارج الشغل، بس إنجازات الشغل أهم شيء مهم. فلما رحت أمريكا على إني يلا أروح أدرس جرب أمريكا مو غريبة علي. قعدت يمكن شهرين 3 أوكي سجلت بالجامعة، كان أقول لا أبي أشتغل وأدرس، ما عندي مانع، أنا فاضية وما عندي عيال، واشتغلت ودرست بنفس الوقت. وهذا I think كانت نقطة تحول في الكارير مالتي لما رحت أمريكا. تغير كل الفوكس مالي، إن أوكي كنت أول لما اشتغل بالكويت اشتغلت في بنوك، اشتغلت مع الايرلاينز، كان دائما اشتغل مع كوميرشال كومبانيز، يعني شركات تجاريه. اول شركه اشتغلت معاها في امريكا لا كانت هي شركه تسويق، او يعني كونسلتنسي، كانها شركه استشارات حق ماركتينج كونسلتنسي، بس كان كل عملائنا نون بروفيت، فكان لها طعم غير لما نشتغل بشغله والفائده اللي نشتغلها والله هي للنفع العام. يعني كنا نشتغل مع جمعية السكر، كنا نشتغل مع جمعية رعاية الأطفال، يعني دائما أشياء
تحتاج إن أحد يحاول في كوز معين، في هدف كبير من النون بروفيت هذه. إحنا كنا نستخدم الديجيتال والأونلاين ماركتينج والأشياء هذه، إن شلون إحنا نستخدم قنوات مثل هي قنوات مو التسويق العادية والاعتيادية، إن هي الأشياء الديجيتال، شلون نطلع هذا الكوز، شلون نجيب ناس مور، شلون نجيب دونيشنز مور حق كوز معين. تقريبا سويتها 5 سنين. فتعلمت حتى إن دائما لازم يصير في أي شغلة أسويها لازم في giving back، لازم في شيء يكون مردود للمجتمع، مو بس مردود لشركة وأسوي شركة أحسن. حتى من عقبها لما توظفت في شركات تجارية خليت يعني دائما، والحين الشركات بعد صارت أحسن، دائما عندهم CSR، دائما عندهم إنه والله مسؤولية اجتماعية. حتى لو أنا بالتكنولوجيا لا أدخل التكنولوجيا بالCSR، لأن إيش فائدة الواحد يشتغل بس عشان والله أوكي increase shares ولا شيء كذي، لازم في giving back always. شنو الفرق أو الاختلاف بين العمل وأنت بأمريكا التكنولوجي وبالكويت؟ بالكويت حسيت أوكي بالتكنولوجي، أو يعني لما كنت أنا أشتغل هالكلام يعني قبل 20 سنة، لما بديت حياتي بالتكنولوجي كان وايد ميل دومينيتد. لما أول وظيفة حقي كمهندسة كنت الوحيدة اللي بالقسم، بنية، وكل ما أحد يدخل القسم كان حسبالهم أنا السكرتيرة. أوكي لا أنا قاعدة بمكتب ويا مكتب المدير. بعدين لما أدخل كنت ميتينج مرات يكون أنا والمهندس اليمي، والمهندس اليمي كان تخرج معي من نفس الجامعة، أنا وياه متوطين مع بعض، بس إذا هو قال شغلة لا هو فاهم بالتكنولوجيا، هذه بنية أحلى ليش مدخلة التكنولوجيا مو تك يعني شكلها سنة سنتين بتطور بتروح مكان ثاني. ما ينفع التكنولوجيا IT حق البنات، ما ينفع شفتات طويلة لأن دائما نتأخر بالدوام، شيء صار بالويب سايت، شيء صار ما أدري شنو، خصوصا يعني لما كنت أشتغل في بنوك سيستمز البنوك 24 ساعة شغالة، في ATM، في ما أدري شنو، في أونلاين بانكينج، وأنا كان كل شغلي بالأونلاين بانكينج اللي هو يعتبر فرع البنك اللي شغال 24 ساعة. فإذا طاح السيستم ما نقدر نتصل على 100 بالليل، لا يتصلون على فلان، إنزين لحظة أنا اللي مسوية السيستم. فكان شوية فيها تشالنج في البداية، خصوصا يعني كان غير لما شفت هذه التشالنجز بالكويت، واجهتها في البداية وحاولت أحاربها بشتى الطرق. حتى أتذكر كنت دائما ما كنت ألبس نظارة، ما لبس نظارة، بس لما أدخل ميتينج ألبس نظارة عشان شكلي أكبر شوية، لأن كل يحسب لهم إن أنا متدربة جاية من الجامعة، هذه يش دخلها بالقسم ما تفهم. ما كانوا ينظرون للمرأة أنها تكون تقدر تظل بالتك، إنها خلاص هي ما حدها تطول شهرين سنتين وكذي، فكان صعبة في البداية. لما رحت أمريكا بليف تورنات في نفس العائق هذا، ما كان وايد مختلف عن الكويت. وبأمريكا عندهم اللي حلو كان في شيء إنه كان في وايد initiatives إنه لا ونبي نشجع الومن التكنولوجيا. يعني هذا الجوجل توك لما تكلمت وطلعت على الستيج كانوا لأن هم يبون يسلطون الضوء على هذه المشكلة، إن عارفين المشكلة ويبون يحاربونها، إن عندهم الومن بس مثلا تجيب أول بيبي ولا ثاني بيبي تطلع من التك، لأن التك ما يتحمل إن هي تطول لونج شيفت لأن وراها عيال، هي والله ينادونها نص الليل لأن سيستم داون، لأن وراها بيت. يعني تحسبين أمريكا لا والله، حتى أمريكا الومن ار تشالنجد في التكنولوجي از ماتش از الكويت. هناك في انيشيتيفز أكثر كانت تسلط الضوء، وقاعد يعني في بيج ستيبس قاعد تصير، خصوصا مثلا إن البنفيت إجازة الأمومة ما إجازة الأمومة وايد قاعد تغير، والحمد لله أنا قاعد أشوف الكويت الحين كاتشينج أب، قاعد يصير في الحين تغيرات من ناحية البنفيت وإجازة الأمومة، إنه يحاولون يساعدون المرأة لو كانت ما تترك شغلها، هو شغلها العادي، فما بالك إذا في التك، دائما التك يعني شغلهم فيه متطلبات وايد أصعب. وشنو كانت بالنسبة لك تحديات يوم أنت دخلت في مرحلة الأمومة؟ كانت صراحة شوية أصعب هناك، لأن لما جبت عيالي الاثنين كنت في أمريكا بروحي، وأهلي كلهم هني بالكويت، وهناك بأمريكا يعني هو شغل البيت وهو طباخ وهو شغل وهو توصيل وهو ما أدري شنو، غير ما عندك السبورت سيستم اللي عندك هني، والله اليوم أهلي مسوين الغداء ولا في سايقين بودي.
كان أصعب شيء إن حسيت لما جبت بنتي الأولى، حتى أتذكر قلت حق شغلي راح أخذ 3 أشهر أوف وأرجع إن شاء الله. بعد 3 أشهر وبنتي للحين صغيرونة، قلت لهم لا ما أقدر 6 أشهر إن شاء الله. صارت 6 أشهر هامي، وكانوا فلكسبل، حلو فيهم كانوا فلكسبل ومتفاهمين. بعدين 6 أشهر هامي، قلت لهم ها يمكن سنة بس شلون برجع بارت تايم. فما قدرت أول ما بنتي كانت صغيرة وبروحي وما عندي أحد يساعدني إنه والله أخلي بنتي، والله يعني كان لازم أقضي وقت معاها. أنا ما أقدر أخلي يعني عندي دور ثاني. أول كان دوري كنت كله فوكس على الكارير ومجاب له شغلي وهذا الشغل الشاغل مالي، بس لما صار عندي دور ثاني في حياتي، دور الأم. دور الأم هذا دور كبير، وبالنسبة لي إعادة أولويات، إن هذه بنتي وهي صغيرة الحين تحتاجني أكثر. شغلي والله في أحد يعني ياخذ مكاني، فما عندي مانع إني أترك الشغل فترة. فكان التشالنج إن أترك شغلي ولا ما أترك شغلي. إنزين أنا تكنولوجي، وإذا تركت شغلي راح أصير outdated شلون؟ حوار كان صعب جدا مع نفسي على قولتهم، يعني ما قدرت إني أطلق التكنولوجيا حزتها. قلت لهم لا، أبي أخلي شوية تسري لي بالتكنولوجيا، بس أبي الوقت الأكثر يكون لبنتي. وحزتها، قلت حق الشركة، قلت لهم خلاص قلبوني كونسلتنت إن أشتغل معاكم بالساعة ولا شيء كذي. ويات فترة هذه يعني لما جبت عيالي كانوا صغار قلبت شغلي كله، غير جدول حياتي كله. كنت أشتغل وقت اللي هي تنام، بعد ما تنام بالليل النوم مبكر، بعدين أشتغل بالليل، جدول الشغل كله. وهذا لو أنا كنت بوظيفة عادية ترى كان مستحيل يصير. هناك كان فيها الفلكسبيليتي إن أنا أقدر أشتغل بالليل، أشتغل كذا as long as I put in the hours، عندي الساعات خلاص أنا شغالة. عقبها لما جبت ولدي صار 2 فصار الوقت أصعب وأصعب. حزتها شركة شوية تعبوا من الفلكسبيليتي، وطلبت شوية لا والله صار عندي 2. وحزتها كان زوجي سافر وايد مع الشغل، فوايد من الأيام أنا أكون بالبيت مع اللي هال2 وبروحي، وعندي لازم أوكلهم، لازم أسوي كذا، لازم بعد يعني عندي شغل. فوصلت مرحلة إنه صار في عندي ضغط وايد، وحتى شغلي كان يطلب مني إني أسافر، لأن كنت أروح DC، أروح نيويورك وكذي مع هذول. فقلت لهم من الحين ما أقدر أسوي، ما في رحلات سفر أتليست لما ولدي الصغير يكمل أتليست 2 يعني. فلما قلت لهم هالكلام كان يقولوا لي ما نقدر، لازم تسافرين، يا السفر يا أمنا خلاص وي ليت يو جو، إن تتركين الشغل. هني كانت صدمة إن والله الحين أنا أحسن موظفة عندهم، واللي الكلاينت يطلبوني بالاسم واللي كذي، أبي يتخلون عني عشان والله ما أقدر أسافر عشان أنا جاب عيالي. فاللي ولما تسألين أحد أو تستشيرين أحد يقول لك لا ما عليه، العيال ينسون صغار، تمي الحين جاب لي شغلك، لا يعني لا تاخذين المخاطرة هذه. والحين إذا تركتي الشغل وتركتين كذي مغصوبة، ممكن إن ما تقدرين تردين الشغل وخلاص راحت عليك، وتطلعين من التكنولوجيا وأنت expired ماكو. بدام إحنا خصوصاً في مجالنا في التكنولوجيا، لغة البرمجة ولا لغة الداتا ولا البيانات وهاي الأشياء كل سنة شيء جديد. جوجل كل سنة طلع لنا فيرجن جديد، وإذا ما في كاتشنج أب وليرنينج على طول تطلعين منها. فياتني نصايح عجيبة طبعاً، لا ما عليه وعادي، وودي عيالك الكويت وأنت لا أنا أقول حق الشغل في أولويات، وخلاص قال لي بنفنشش كلهم قواعد عادي. أنا عندي أولوياتي، أنا عندي دور مهم هو دور عيالي. أنا أدري وعندي إيمان إن الرزق بيد الله، وراح أشتغل، وإذا أنا أحب الديتا وأحب شغلي راح أشتغل بالمكان الصح. وطبعاً لما صارت الصجية تعرفين الليات إن أمي أنا إيش سويت وشلون، وقعدت 3 أشهر كذي أو 4 أشهر بدون شغل، وحسيت إنه أوكي شوي إنه صارت كيكس إن أو I'm getting outdated. لا والله كني expired، لا ما أقدر أرد أشتغل. وقمت لما أقدم على شغل يقولوا لي لا إذا ما في سفر لا لازم تيجين الأوفيس، لا ما نبي بارت تايم، لا ما أدري شنو. إنه صرت يقولوا لا إذا تبين تشتغلين يعني لازم بشروطهم، مو بشروطي أنا شروطي والله ما أبي أسافر وأبي بارت تايم عشان أنا عندي عيال، وأبي بعد بارت اوف ورك فروم هوم بعد فأنا وايد أتشرط. بس بدام أعرف أولوياتي ضليت أدور لحد ما لقيت الوظيفة. هم كانت مع جوجل بارتنرز،
إن هم كانوا يبون أحد كونسلتنت يشتغل مع كلاينت مالت يوروب، وأنا كنت ويعني أشتغل شوية ديفرنت، يعني ساعاتي تكون مختلفة. قلت له ما عندي مانع، بالعكس أقعد من الصبح وأشتغل مع كلاينت يوروب لأن أنا قبلهم، وبعدين على ما يقعدون عيالي أنا جاب عيالي. أبيها أقدر أسويها إذا أنا عندي البرايورتي الصح، إن عندي والله أولوياتي أول شيء عيالي، وأحب شغلي والشغل اللي أبيه حصلت الشغل اللي أبيه. ما له داعي يعني إنه على قولتهم أي ستل جست عشان المجتمع ولا الوظيفة ولا هذا عطتني شروطها. أنا أحس إنه لازم الواحد يحط شروطه، وإذا حطيتي شروطك وعرفتي شنو أولوياتك راح تلقين الماتش الصح. فمن عقبها أتذكر عقب هذه يعني لما تقعدين بدون شغل فترة وكذي، عقب ما لقيت الماتش وكانوا متفاهمين لدرجة مو طبيعية هذه الشركة اللي اشتغلت معاها، حسيت إن من اليوم ورايح أنا راح أحط شروطي، مو هم اللي راح يحطون شروطهم علي. والحمد لله يعني صدق إنه ممكن خذيت جاب كبير. يعني أتذكر اللي أنا ودربته صار مديري، وهو كان متدرب عندي، بس أنا ما كان عندي مانع، لأن أنا الحين أولويات عيالي. ولما كبروا عيالي وصلوا مرحلة معينة قلت لهم أمردي يلا برجع فول تايم، ورجعت فول تايم واشتغلت والحمد لله وعوضت اللي طافني. بس الواحد أول ما يعرف أولوياته تتغير حياته. التجربة هذه غيرت في طريقتك أنت اليوم لما تديرين فريق أو تكوني مديرة إدارة؟ أكيد. يعني أحس إن أول شيء لازم أعلمهم هالشيء، لازم أعلم اللي عندي بالتيم شلون هم يعني عندك أولوياتك. أول شيء تعال نشتغل على الأولويات حق الشغل، حق نفسك أنت. شلون يعني كموظفة عندي مثلا أشتغل معاها أقول لها أوكي في عندنا أولويات حق الشغل، بس أنت تعالي شلون تبي تكبرين؟ أنت شنو النكست ستيب حقك؟ شنو بتصيرين؟ وبنفس الوقت مرات أحس شنو مع عيالي إنه مثل ما أنا أبي أكبر عيالي بشغلات معينة، حتى الموظفين اللي عندي مسؤولية إن أنا أكون رول موديل حقهم طبعاً يعني، وبنفس الوقت إن إني أنا أكون حاطت لهم جروث، إن أنت شلون راح تكبر كموظف، أنت شلون راح تكبرين، أنت شلون راح توصلين. لازم أحط لهم بيج جول وأعلمهم أولوياتهم، إن أنت ما تشتغل بشركة، أنت شخص بعد، أنت شنو المهم عندك، أنت شنو تبي تصير، خلينا نساعدك وخلينا نوظف الشركة إنها تساعدك تصير هالشيء. وإنك تكوني هم قدوة للبنات اللي يتخوفون منهم يدشون في عالم التكنولوجيا، لأن مثل ما قلتي ساعات العمل طويلة، الشغل وايد، ما تبي إذا هي عارفة أن مستقبلاً هي تبي تكون أسرة، فما راح تعرف شلون توفق بين الاثنين. صح. وهذا الشيء اللي صراحة وايد كنت أحرص مثلاً الحين لما التيم مالي أول ما أعطوني كذي، كان الموظفين أغلبهم كانوا طبعاً شباب، قلت لهم الحين أنا أحتاج عندي مثلاً كان عندي يعني 3 وظائف شاغرة، قلت لهم ما أقدر أخذ أبليكيشن إلا بنات. إيش حقه ماي؟ قلت لا، لأن عندي 3 شباب لازم أوازن، أبي أوازن شباب ببنات، وأبي أساعد البنات إن يثبتون روحهم بالتكنولوجيا. اللي كانت تقول لي والله ما أقدر عشان عندي عيال. شنو عمر عيالك؟ شنو شيء؟ شلون إحنا نقدر work around it؟ يعني إذا هي سالفة والله نغير الشفت، إذا هي تأخر الصبح ولا تطلعين العصر متأخر ولا تكملين ساعة في البيت، ليش لا؟ فيها أشياء ممكن إحنا نشتغل حواليها. أنا عندي إن لما وفي وايد طبعاً بحوث قالوها، أي شركة لما توظف يعني الشباب والبنات لما يصير 50-50 على قولتهم، أو يعني في توازن في البيئة العمل بين الشباب والبنات، الإبداع يكون تريبل، مو دبل تريبل. فإذا إحنا بنطلع بشيء مبدع نحتاج أن نوظف عنصر نسائي ويكون موجود. التكنولوجيا وايد شيء مهم أنه يكون العنصر النسائي موجود. كل اللي إحنا البرامج اللي قاعد نسويها مع نص المجتمع الثاني ما قاعد أسويها حق صبيان بس، قاعد أسويها حق بنات بعد. فكنت دائما لما تيجي واحدة تقول لي لا بس يعني دوام متأخر التكنولوجيا والله شغل وطوالة وسيستم يعلق، لا ما فيها مانع، بالعكس شنو المشكلة؟ إحنا نساعدك، يعني وأقول لها قصص لو واجهتني وشلون أنا تعاملت معها. أسهل طريقة تعلمين أحد تقول لهم قصة، ومن القصص إنه نشوف إن شلون هم يأخذون درس منها. يعني لما كان عندي عيال صغار ولا كان مثلا
بتأخر بالشغل، شلون أنا أرتب حياتي بحيث كل شيء يكون منظم. علمتني وايد سالفة إنه يكون عندي عيال وشغل بنفس الوقت، إن ترتيب اليوم مهم جدا. على قولتهم إدارة المشاريع تبدي بالبيت مو بالشغل، ولما تصير مديرة مشروع وايد زينة في البيت الشغل يصير هم مشاريعك أحسن وأحسن. ليش هاي كبنات احنا نشوف إن الزواج يكون العائق لطموحنا؟ صح، في وايد كان يقول لي كذي، وحتى لما قبل يقول لي مي والله يعني لما كنت أشتغل وكذي أنا ما يعني أحس أنت لو تتزوجين بيروح هذا حرام. أنا النظرة، إذا أنا حسيت إنه والله إذا راح أتزوج هذا الشيء راح يعوقني، معناته أنا أعطيت نفسي باس إنه أوكي خلاص أتزوج وما راح أوقف. لكن إذا أنتي حطيتي حق نفسك هذه الصورة إن أنا والله بتزوج بس أنا بكمل عادي، راح تختارين الشريك اللي راح يعينك. يعني أنا لما يعني أنا وزوجي اخترنا بعض، ما راح أقول أنا اخترته ولا اختارني، اخترنا بعض لأن واحد يكمل الثاني، ولأن أدري إنه هو اللي راح يعيني أكمل وأنا راح أكمله يعين. إذا المرأة قالت إن أنا راح أتزوج وراح أوقف شغلي، ما راح تختار الشريك اللي راح يساعدها يكمل unless هو صدق كان وده بس لما هي تي وعندها هذا، يعني ما راح أقول حتى شرط، عندها هي حاطتها حق نفسها، راح يصير أي واحد راح يتقدم لها أو راح يفكر إنه يرتبط فيها راح يعرف إن هذه والله راعية كارير وتبي تكمل وراح يكون مستعد حق هالشغلة. فهي شنو حاطة تصور حق عمرها. المجتمع يحط وايد تصورات فينا وايد، بتجيبين عيال تركي شغلك حرام عيالك، ولا بتتزوجين ما يصير لازم جابلين ريلك ولا شيء كذي. ما حد يدري يعني كل بيت غير وكل زوج غير وكل مرة غير، وكل واحدة ترتب حياتها بالطريقة اللي هي. ما لازم احنا الفريم هذا اللي حطنا اياه المجتمع ما لازم نكون فيه. ما احس ان الفريم ما يعني احنا لما نحط عندي كل صورة لها فريم معين، ماكو بروازين نفس الشيء. كل بنت وكل عائلة وكل زوج وكل ولد ولا يعني كل واحد له طريقته في الحياة. لا يمكن ان احد يقرر شلون بمشي حياتي. انا انقي الطريق هذا. ومع كل الاشياء اللي كنت تسوينها ما شاء الله كان عندك شغل وايد، شنو هو السلف كير روتين مالك؟ شلون تهتمين في نفسك؟ سلف كير روتين يعني قبل العيال ولا بعد العيال؟ اختلف. بعد العيال اكيد. بعد العيال السلف روتين honestly اقعد مع عيالي، هذا sometimes سلف كير. اقرا معاهم قصص. اليوم مثلا لان امس كان عندنا شغل وايد، كنا مسوين ايفنت كبير. اليوم لا والله خذيت عيالي على المسبح وقاعدين نسبح طول النهار، خلاص ماكو شيء اليوم قاعد نسبح. sometimes واحد من الأهم سيلف كير روتينز أو شلون على قولتهم نشحن والناس يقول لي والله أكلي كاكاو، روحي سوي مدري شو. أنا أقول لهم الكاكاو طبعا دائما مهم لازم بس لما أساعد بنت صغيرة بتدخل التكنولوجيا وايد أسوي المنتورينج شيء حلو. إنه لما أمنتر أحد وأوريه مثلاً والله لازم تسوين كذي، ولا خصوصاً البنات اللي توهم بادين، بس أقعد معاها وأساعدها، بس أسولف معها وأحس إن أنا والله ساعدتها تشوف شيء ما شافته، أو ساعدها تاخذ طريق هي كانت خايفة تاخذه. هذا بالنسبة لي ويعطيني طاقة. لما كنا مسوين هذا الإيفنت في البنك كان في شباب وايد يعني ما عمرهم دخلوا مجال التكنولوجيا، وبنات أول مرة مخترعين. يومها نسيت أتغدى ونسيت أتعشى، بس ردت الطاقة فل ما شاء الله. ليش؟ لأني ساعدتهم، لأني حسيت الشباب هذول الصغار شافوا شيء في نفسهم هم ما كانوا شايفينه من قبل، تعلموا شيء جديد. لما نعلم أحد، لما نساعد أحد، مرات صديقاتي مثلا توها بيبي متوهقة ومو عارفة وشلون، أقول لها تعالي نقعد نسولف، والله كذي لما كنت، والله لما أنا كان عندي ولدي سويت كذي. فلما أشوف إن أنا ساعدت أحد شاف طريق، هذا بالنسبة لي honestly rewarding بشكل إن التعب كله يروح. هذا different يعني self care غريب شوية، بس ما عمري يعني شيء ثاني عطاني هالراحة النفسية. حتى يوم درستي عربي بأمريكا؟ لما درست عربي هذا كان شيء يعني أول مرة أدري التدريس وناسة. أنا أحب التدريس، ما أدري ليش أمي مدرسة أو أمي، هم دائما يقولون
إذا الأم حامل فيك وكانت تسوي شغلة تطلعين زينة فيها. أمي كانت مدرسة رياضيات، فأنا طلعت وايد زينة برياضيات obviously، بس هم أحب التدريس وايد. وأونستلي حتى كنت لما تخرجت من الجامعة كنت لا خلاص أبي أكمل PhD وأبي أدرس بالجامعة، بس ما أدري التكنولوجيا كان شغف عندي كبير، يعني يمكن أكمل PhD one day ما أدري، بس الحين على قولتهم riding the waves مع التكنولوجي وحابته. بس لما كنت في أمريكا وأنا عندي كل مشكلة لها حل. كنا عايشين يعني في منطقة ما فيها مدارس عربية قوية، وعيالي كان بنتي عمرها 5 سنين ولدي عمره 3 سنين، وخلاص يعني أوكي يتكلمون معايا كلهم بيت كويتي وكل شيء، بس أبيهم يتعلمون اللغة العربية الفصحى، أبيهم يبون يحفظون القرآن، أطالع المدارس والله بالويك أند بس مثلا أو مرة بالأسبوع، ومو بالمستوى اللي أنا أبيه. فيارتي كانت واحدة لبنانية وهم كذي عندها عيال نفس عمر عيالي بالضبط. قلت لها تدري شلون؟ خلاص أسوي مدرسة. قلت شو أسوي مدرسة؟ قلت لها عيالي وعيالي شاطر 4 نسوي مدرسة. نسوي شلون؟ المنهج. قلت لها أطلب المنهج، وكلمت شركة اللي تبيع مناهج على المدارس الإسلامية والعربية في أمريكا، وقلت لهم إحنا مدرسة بيان، أنا ساكنة بيان فسميتها مدرسة بيان. أوكي كم عدد الطلاب؟ 4 منهم مدرسة. أنا شنو وظيفتك؟ والله مهندسة. زين شلون؟ قلت لهم ما عليكم تعطوني المنهج واتصرف. وشريت المنهج وشريت اللي يسمونه التيتشر جايد على قولتهم مال التدريس، وكان في قاعدة اسمها القاعدة النورانية وأنا ما عمري سمعت فيها. درست القاعدة النورانية وأنا أصلا أول يعني قريت الكتاب وبعدين قمت أبدي أدرس. طبعا أول شيء قلت لهم تعالوا بيتنا عندنا في البيسمنت يعني إن حطي مكان كذي، بعدين أدرس هم ال4 عيالي وعيالهم، وتعالي عاد شوفي ليلة اللي قبل اليوم أجهز كروت الأحرف وأقصصهم وأسوي وأرقام وما أدري شنو. حسيت روحي صدق مدرسة صرت. يومها عقب سمعت واحدة ثانية كانت صديقتنا فلسطينية هم عندها عيال من طقة عيالها، كانت تقول الله ما أدري شنو، أنا رحت عيالي وما انتفعوا. وقلت لها تدري شلون؟ هاتيهم. بعدين صاروا 6، كان أقول لها تدري شلون لازم ناخذ مكان. فرحت كلمت، كان في مثل يعني مكان يمنا مثل في يسمونهم بارتي هول اللي فيها غرف تأجرينها وكذي. قلت لهم أبي غرفة صغيرة وأبي مكان نلعب. أجرنا المكان، خذينا البارتي هول، صرنا نداوم كل أسبوع إن هذا كان مكان المدرسة، ونزهب كلاس روم ولوح وشغل. وتقريبا صار 2 كملنا بالمدرسة، وأنا كنت المدرسة الأولى وياراتي الثنتين كانوا المساعد مدرس، وهم يعني وثنتيناتهم مهندسات ترى، واحدة كمبيوتر وواحدة سيفل انجينير. وقلت لهم تعالوا أحتاج منكم تسوون كذا. وبعدين جت واحدة سمعت عنه وأنا قلت ترى ما دافع فلوس ما في مدرسة. لا من خالف مي الله يخليك والله سمعنا وكذي. يابا 3 الإنجاز اللي شفته بهذه المدرسة. الحين بعدها نقلنا الكويت، إحنا رجعنا الكويت قبل سنة ونص. بنتي لما يوت تدخل في مدرسة بالكويت دخلتها مدرسة بايلينغوال يعني عربي إنجليزي. بنتك جاية من أمريكا ومو دارسة مدرسة عربية هناك، إحنا نحطها عربي as a second language. لا بنتي دارسة عربي. من مدرسة؟ قلت لهم أنا. تعرفين عطوك النظرة هذه؟ قلت لها امتحنيها. امتحنتها كان نقول لها ما شاء الله عليها زينة بالعربي، بس استل حطوها شوية بالهذا. عقب فترة كان يقولون كان تقول نفس مدرسة العربي ما شاء الله يعني بنتك لما صار لقاء الأمهات ما أدري شو اسمه، كانت تقول لي كذي وقلت لها إيه إحنا كنا بأمريكا تونا راجعين. كانت تقول لي بنتك دارسة في أمريكا؟ شلون؟ أنا ما توقعت إنها هي أصلاً يعني أنا حسبالي هي كانت معانا أول. قلت لها لا ترى هي أول مرة تدرس دين بالعربي، ولا الكتاب العربي هذا أنا أول مدرستها القاعدة هذه النورانية. كانت تقول لي أنا لما شفت قراءتها وطريقة نطقها حسبتها دارسة هني. كان أقول لها جزاك الله خير يعني حسستيني إن أنا مدرسة عربي زينة. تقول لي صراحة ما توقعت إن هي دارسة في البيت عربي. بس آخر السنة شنو عطوها؟ البست كانت the best student بالعربي بنتي، وهي يعني طايرة إن هي the best student عربي. وأنا ما عمري حسستها أنتي أقل من غيرك بالعربي ولا شيء، بس قلت حق أمي إن هذه شهادة إنه والله التدريس اللي درسته بين، وإنه ما كان عندها أي disadvantage compared to البنات اللي معاها اللي كانوا دارسين بالكويت من الروضة. هي هني دخلت على طول 2 ابتدائي، كتاب عربي ودين عربي وكل شيء عربي. بس لما عطوها إن هي she's the best in عربي بالكلاس قلت لهم هذه شهادة حقي ترى أكثر من حقها. هذا إنجاز الحمد لله. إيه إن حسيت إنه
يعني عيالي لأنها دشت تقرأ، والحمد لله أنا عيالي يعني ما يعني دائما بأمريكا دائما عندنا رف المكتبة في كتب عربي لازم، لأن ما بيحسسهم إنه والله أنت قاعد بأمريكا بس تقرأ إنجليزي والعربي، وأنا أقعد وأقرأ معاهم القصص. فكان القصص وقتنا هذا شيء مهم، إن نقعد نقرأ قصص، نقرأ إنجليزي ونقرأ عربي، بس لما نقرأ عربي ودائما هذا في محيطنا. لما يجوا هني ماكو شيء اختلف عليهم، كان يقول لا إنه ما راح يعرفوا يتكلمون ما أدري شنو. قلت لهم لا تحطونهم في الإطار هذا، لا تحطون هذول جايين من أمريكا بهالإطار. أنا اللي علي سويته، وحاولت بشتى الطرق أني أزرع فيهم هذا الشيء. يا حافظين من القرآن، عارفين شنو العربي وشنو هو والأحرف والمدود وكل شيء. صرت مدرسة عربي وحبيت التدريس أكثر مع اليهال. أول كنت أدرس يعني أسوي مثلا guest lecture بالجامعة كذي، بس لما مع اليهال يعني it's a challenge وصعب، بس كان شيء حلو. من إنجازاتك كلها، وهذا يعتبر إنجاز كون التدريس العربي وهو مو مجالك أصلا. نعم. وفي أمور ثانية كثيرة، بس شنو بالنسبة لك من أهم إنجاز؟ أهم إنجاز صراحة إن عيالي هم عيالي الحين، هذا أهم إنجاز. لما أنا قلت لك تركت والله الشغل شوية وجابلت عيالي، لما أشوفهم هم شنو الحين، هذا الإنجاز اللي شفته، إن ربيتهم على أشياء معينة. طلعت من عيالي أشخاص أنا أشوفهم أذكياء طبعاً، وإن شاء الله إنهم يعني الناس تشوفهم كذي، بس إن الوقت اللي استثمرته في عيالي قاعد أشوفه الحين. لما أنا بنتي تي هني تطلع من بيئة 100% أمريكية وتي بيئة 100% كويتية، يعني اللي معاها بالمدرسة كلهم كويتيات بالصف ولا واحدة مو كويتية، وتمشي معاهم وتدش كذي بسرعة، فمعناته أنا أعطيتها الثقة وأعطيتها بنفس الوقت القدرة أنها تتكيف وتتأقلم مع الموضوع. ولدي يعني لما بدأ يقرأ وهو بعمر صغير جدا، مو لأنه والله أنا دخلت مدرسة هناك معينة بأمريكا، لا، لأني أنا لقيت كان في برنامج تعليم الأطفال تبدين معاه من 6 أشهر، وإنه هو يعني تعلمين الأطفال أشكال وألوان وكذي، بعدين يدخلين بالأحرف، بعدين يبدون بالقراءة بعمر صغير جدا. أخذت البروجرام طبعاً ورديت درسته وعلمته، وهم استثمرت في عيالي إنه هو علمته وهو صغار، لأن دائماً يقولون إن أول مدرسة هي الأم، مو والله معلمة الحضانة ولا المدرسة الروضة ولا شيء كذي، الأم أول مدرسة. فكان هذا أكبر مشروع سويته عيالي، أكبر إنجاز لما أشوفهم وأشوف شنو هم، وإن شاء الله أشوف الإنجاز يعني أكبر قاعد يكبر قدام عيوني. هذا أهم إنجاز في حياتي. أصعب درس؟ أصعب درس صراحة الأمومة صعبة في البداية. أنا think يمكن الأمومة لما تبدي بعمر أكبر تصير أصعب، لأن يعني أنا لما جبت بنتي عمري كان 34، فشخصية خالصين وبشتغل وعندي أولوياتي وعندي برامجي وعندي كذي. كان صعب جدا إني أقلم حياتي إن واحدة نتفة تتحكم بالحياة كلها وتتحكم بوقت نومك، تتحكم بجدولك، والشغل يتغير وكل شيء يتغير. حسيت إن الكنترول مالي مو بيدي، يعني ريموت كنترول حياتي مو بيدي، في أحد ثاني قاعد يدوس ما أدري شنو هما. كان صعب جدا إني أعيد أبرمج حياتي من الأول وأغير طريقة تعاملي مع كل شيء، مع شغلي، لأن أنا أول كنت وايد كارير دريفن، وايد مهمة عندي الكارير. صار لا، الكارير خذت دور ثاني، صار دور الأم هو الأول. إعادة الأولويات مع الأمومة صعب جدا، تحسين إن الحياة قاعد تتغير وقاعد منظور الحياة كلها ينقلب. فحسيت إنه كان درس صعب في البداية، إن هل أقدر أنا أتأقلم؟ هل أقدر أوفي يعني؟ وهذا أحس وايد ناس لما تترك الشغل مع الأمومة، لأن هذا الدرس صعب بس لازم تجتازه. أنا أحس أي أم تقدر تجتاز هذا الدرس إذا كان عندها القدرة إن هي من داخل عندها there's a way على قولتهم. إذا أنا عندي الويل إني أغير حياتي، إني أكون أم ناجحة، والشيء الثاني اللي بحياتي سواء كان كارير ولا عمل تطوعي ولا شيء أكون ناجحة فيه، أقدر ما أتخلى، يعني لا يمكن أنا أخلي دور عشان دور. فكان درس صعب إن
شلون واحد التكيف. أنا ما كنت وايد أتكيف، كنت ماي واي أوف ذا هاي واي على قولتهم. الحين لا، راح الهاي واي وراح ماي واي، صار في يعني شلون التكيف سهل. صدق إنه كان يعني خذ وقت شوية على ما تأقلمت، بس الحين صرت حتى كشخصية أحس صار التكيف عندي وايد أسهل. حتى ذاك المرة يعني تقول لي أمي والله سهلة أنت مي، تلاقي كنت صرت سهلة. إنه يعني صرت التأقلم عندي وايد أسرع من أول. صار في مرونة بس. مرونة جدا، إيه غصبا عليك مو بكيفك. إذا عندك جهال وشغل وبيت وهذا يعني لازم تمشي الأمور. لو نرجع حق مي اللي عمرها 9 سنين ايش تقولي لها؟ ممكن أقول لها إن لا تتقيدين باللي الناس يقولوا لك إياه. لا تسمعين كلام الناس اللي يحطون فيك توقع معين ولازم تسوين هالتوقع. أنت لازم تدرسين بأمريكا، ولا أنت لازم تدرسين بالكويت، ولا لازم أنت والله تشتغلين كذا. لا، تستشيري قلبك قبل تسمعين كلام غيرك. المجتمع، العائلة، الأصدقاء، المحيط مالنا دائما يحطنا في توقعات معينة. لازم تتزوجين بهالعمر، لازم تكملين كذي، لازم تبين ياهل قبل لا تكملين. ليش؟ وأنا في وايد أوقات من حياتي حسيت بالضغط هذا، ضغط جدا كان كبير، إنه والله لازم أتزوج، لا والله لازم يبي عيال. بعدين كل ما شلت التوقع هذا من بالي، كل ما خف الضغط والشيء صار على راحتي وعلى يعني اللي الله كاتبه صح دائما بالآخر. فمرات أحس إنه أبي أشكرها لأنها في أوقات ما سمعت كلام الناس، بس أبي أذكرها إن يا ريتك ما سمعتي كلام الناس بهالشغلة. هذا مي مشكورة اليوم على حضورك عندنا وايد. أنا بانتظار بشوف شنو تسوون الحين عقب الديتاثون. أكيد في other events جاية في الومن إن تكنولوجي، بس ومن إن تكنولوجي. نعم. فمشكورة إنك حضرتي اليوم. أنا أشكرك على هالوقت صراحة، وأنا يعني كوني ومن إن تكنولوجي كنت حاسة إن عندي مسؤولية كبيرة على كل الومن اللي معي. والحين أحس بعد عندنا مسؤولية ثانية صراحة، اليوث، الشباب، شريحة الشباب لازم تدخل التكنولوجيا لأنها المستقبل. فلما سوينا يعني مسابقة الديتاثون بالبنك، حسيت إنه شفت شريحة جديدة في الكويت. يمكن أنا كنت غايبة عنهم فترة لما كنت بأمريكا، لما رجعت الحين شفتها وأثلجت صدري. بس في شيء ناقصهم ليدر يوريهم وين يروحون. أحس إنه لازم نسوي شيء منترشيب حقهم، وإن شاء الله ربي يقدرنا إن إحنا ويمنتر ذم. إن شاء الله. إن شاء الله. thank you